مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في قناتكم لا لونغ فرانسيز. في هذا الدرس سأقدم مجموعة من الأفعال متداولة كثيرا، وسأركب جمل أساسية باللغة الفرنسية لكي تستطيعوا التكلم باللغة الفرنسية. إذن trouver يجد، يمكن أن أقول je trouve، أجد je trouve، أجد. donner يعطي je donne، أعطي demander، يطلب je demande، أطلب sembler يبدو je semble، أبدو. إذن أحاول أن أبسط لكم لا conjugaison أي الصرف والتحويل. أحاول أن أقدم لكم جمل أساسية باستعمال لا conjugaison وبطريقة بسيطة جدا. فقط تابعوا معي الدرس وأنا سأحاول أن أعلمكم اللغة الفرنسية بكل بساطة. هذا الدرس هو ضمن قائمة الجمل الأساسية في الفرنسية. Les phrases de base en français. الدرس 52. وستجد هذه القائمة وقوائم أخرى. إذن ستجد هذه القائمة وقوائم أخرى في أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق. هناك برنامج لتعلم اللغة الفرنسية، أوجه كلامي الآن لمن التحق بنا مؤخرا. هناك برنامج لتعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر، ستجده في خانة الوصف وفي خانة التعليق، وهي عبارة عن روابط للقواعد والحوارات والجمل والنطق والسماع والقصص. وأيضا ستجد برنامج تعلم اللغة الفرنسية المستوى المتوسط، ستجد فيه النصوص والحوارات والتكلم والجمل. والدرس هو ضمن قائمة الجمل الأساسية التي يستعملها الفرنسيون. اضغط على هذا الرابط لتجد جميع الدروس. إذن سأبدأ الدرس على بركة الله. trouver يجد، سأبدأ بالفعل trouver. trouver إن أنت أردت أن تركب الجمل باستعمال trouver ستقول je trouve quelque chose que j'aime. وجدت شيئا أحبه. إذن هذه الدروس لن تجدها في أي مكان آخر، فأعرني اهتمامك وتابع الدرس معي. إذن je trouve وجدت je trouve quelque chose أي شيئا quelque chose que j'aime الذي أحب أو أحبه que j'aime j'aime أحبه. إذا أنا قلت j'aime فأنا أقول أحبه que j'aime الذي أحبه مثلا. إذن je trouve quelque chose que j'aime. أنا الآن أتكلم عن نفسي، أنا الآن أتكلم عن نفسي. وإذا أردت أن أتكلم عنك أنت سأقول tu trouves avec S. tu trouves quelque chose que j'aime. tu trouves quelque chose que j'aime. إذن تجد أنت شيئا تحبه. إذن أنت تجد شيئا تحبه أو أنت تجدين شيئا تحبينه. إذن tu trouves quelque chose que tu aimes أو شيئا أحبه. tu trouves quelque chose que j'aime، تجد شيئا أحبه، أنت تجد شيئا أحبه. أو il trouve هو، il trouve أي هو يحب، نحذف اس. il trouve quelque chose que j'aime. وجد هو، وجد quelque chose أي شيئا. يمكن أيضا أن نقول هي وجدت elle trouve، هي وجدت elle trouve quelque chose أي وجدت شيئا. وإذا أردنا أن نقول نحن وجدنا سنقول
nous trouvons بكل بساطة nous trouvons يعني سنضيف ONS إذن أضفنا ONS هدفنا ER في je أضفنا E في tu أضفنا ES في il أضفنا E في nous أضفنا ONS إذا أردنا أن نقول وجدنا نحن nous trouvons وجدنا نحن quelque chose أي وجدنا نحن شيئا أو وجدتم أنتم vous trouvez vous trouvez vous trouvez أضفنا EZ أي وجدتم أنتم vous trouvez quelque chose وجدتم شيئا que j'aime الذي أحبه أي وجدتم شيئا أحبه أنا vous trouvez quelque chose que j'aime vous trouvez quelque chose que j'aime أو وجدوهم ils avec S trouve نضيف E N T وهذه هي القاعدة لتصريف الأفعال في الحاضر أفعال التي تنتهي ب ER وتنتمي إلى المجموعة الأولى إذن كل الأفعال التي تنتهي ب ER تنتمي إلى المجموعة الأولى sauf أي باستثناء aller الذي ينتمي إلى المجموعة الثانية إذن il trouve quelque chose que j'aime ولكن إذا أردت أن تقول لا أو لم يجد أو لم يجدوا إذن ستضيف دائما ne pas ne pas ne pas أي لا ne pas لم يجدوا إذا ils ne trouvent pas لم يجدوا ils ne trouvent pas أو يمكن أن أقول أنا لم أجد je ne trouve إذا سأضيف فقط E je ne trouve pas quelque chose que j'aime je ne trouve pas quelque chose que j'aime لم أجد أو لا أجد شيئا أحبه je ne trouve pas quelque chose que j'aime je ne trouve pas quelque chose que j'aime ولكن إذا حذفت ne pas سأقول je trouve quelque chose que j'aime je trouve quelque chose que j'aime أي وجدت شيئا أحبه وجدت شيئا أحبه إذا قمنا بتصريف الفعل trouver إلى الحاضر وأيضا شرحت كيف نستعمل النفي أي لا الآن سأمر إلى الفعل donner يعطي donner يعطي je donne toujours la priorité au travail je donne toujours la priorité au travail je donne أعطي toujours دائما la priorité الأولوية au travail لعملي je donne toujours la priorité au travail je donne أعطي toujours دائما la priorité الأولوية au travail لعملي إذن je donne toujours la priorité au travail أعطي دائما الأولوية la priorité الأولوية إذا أردت أن أقول تعطي دائما سأقول tu donnes donne avec S لاحظوا معي je donne نضيف فقط E tu donnes نضيف ES tu donnes toujours la priorité au travail تعطي دائما tu donnes toujours تعطي دائما il donne نحذف S نضيف فقط نحذف نضيف في je
و ES fait tu, و E fait il. Il donne toujours la priorité au travail. Il donne toujours la priorité au travail. يمكن أن نقول أيضا إذن هنا قلنا هو يعطي il donne ولكن إذا أردنا أن نقول هي تعطي سنقول elle donne toujours la priorité au travail. تعطي دائما هي تعطي دائما الأولوية لعملها. يمكن أيضا أن نقول nous donnons نضيف ONS. Nous donnons toujours la priorité au travail. Nous donnons toujours la priorité au travail. نعطي دائما الأولوية للعمل. نعطي دائما الأولوية للعمل. Nous donnons toujours la priorité au travail. إذا nous donnons, vous donnez, vous donnez, نضيف EZ. إذا vous donnez toujours la priorité au travail. تعطون دائما vous donnez. تعطون دائما الأولوية للعمل. إذا vous donnez نضيف EZ. Vous donnez. Il donne. Il avec S. Il donne نضيف ENT. إذا il donne toujours la priorité au travail. هم يعطون دائما. ils donnent هم يعطون toujours دائما. هم يعطون دائما أو هن يعطون دائما. هن يعطون دائما. elles donnent toujours la priorité au travail. elles donnent هن يعطينا. elles donnent هن يعطينا toujours la priorité au travail. إذن يمكننا أيضا أن ننفي ونقول ne pas. Elle ne donne pas toujours la priorité au travail. Elle ne donne pas toujours la priorité au travail. يعني لا يعطينا الأولوية للعمل. Elle ne donne pas toujours la priorité au travail. أو je ne donne pas. Je ne donne pas toujours la priorité au travail. لا أعطي الأهمية أو الأولوية. Je ne donne pas toujours la priorité au travail. لا أعطي الأولوية للعمل. إذن je ne donne pas. إذا قلت je donne أعطي. je ne donne pas لا أعطي. الآن سأمر إلى الفعل demander يطلب. إذن je demande à ce père d'embrasser son fils. أطلب من هذا الأب أن يقبل ابنه. Je demande à ce père d'embrasser son fils. Je demande أطلب à ce père من هذا الأب d'embrasser embrasser يقبل أن يقبل d'embrasser. إذن embrasser يقبل son fils ابنه. Je demande à ce père d'embrasser son fils. Je demande à ce père d'embrasser son fils. أنا أطلب من هذا الأب أن يقبل ابنه. أنت تطلب مثلا. إذا أردت أن أقول أنت أو أنت سأقول tu demandes. إذا دائما في جو قلنا نضيف إذا نحذف ونضيف وفي tu نضيف tu demandes. أنت أو أنت. Tu demandes à ce père d'embrasser son fils. Tu demandes à ce père d'embrasser son fils. يمكن أيضا أن نقول هو وليس هي. هو il demande نحذف S. Il demande à ce père d'embrasser son fils. Il demande هو يطلب. Il demande هو يطلب.
وإذا أردنا أن نقول هي سنقول elle. أعيد دائما il وelle وje وtu les pronoms personnels لكي تتعلموا التكلم باللغة الفرنسية. إذن elle demande à ce père d'embrasser son fils. أي طلبت من هذا الأب أن يقبل ابنه. elle demande. يمكن أيضا نقول نحن طلبنا من هذا الأب. nous demandons. demandons سنضيف ONS. ONS. Nous demandons. Nous demandons à ce père d'embrasser son fils. Nous demandons à ce père d'embrasser son fils. أو نحن قلنا nous demandons. نحن طلبنا. ولكن إذا أردنا نقول أنتم طلبتم سنقول vous demandez. إذا سنضيف EZ ونقول vous. إذا vous demandez à ce père. Vous demandez à ce père. أي تطلبون من هذا الأب. يمكن أيضا أن نقول il demande. il demande ENT. il demande ENT. il demande نضيف ENT. il demande à ce père d'embrasser son fils. il demande à ce père d'embrasser son fils. بالنسبة إذا تكلمنا عن جمع المذكر أو جمع المذكر والمؤنث. ولكن إذا كان جمع المؤنث السالم. جمع المؤنث السالم أي لا يوجد فيه مذكر نقول elle. elle demande. elle demande. هن طلبنا. elle demande. هن طلبنا à ce père d'embrasser son fils. ويمكن أيضا أن نستعمل في هذه الجملة النفي ne pas. يعني سنضيف لا. ne pas. elle ne demande pas à ce père. لم يطلبن من هذا الأب. elle ne demande pas à ce père. elle ne demande pas à ce père. إذن elle ne demande pas à ce père. يمكن أيضا أن نقول je ne demande pas. je ne demande pas. je ne demande pas. لم أطلب. je ne demande pas. إذا ne pas تعني لا. إذا ne pas تعني لا. ne pas. je ne demande pas. لا أطلب à ce père d'embrasser son fils. إذا الآن سأمر إلى sembler. sembler. sembler يبدو. sembler يبدو. je semble. je semble émotionnel à ce sujet. أبدو émotionnel عاطفيا حيال هذا الموضوع أو بالنسبة لهذا الموضوع. je semble. je semble أبدو. je semble أبدو émotionnel. émotionnel أي عاطفيا à ce sujet. à ce sujet أي حيال هذا الموضوع. إذن je semble émotionnel à ce sujet. أبدو عاطفيا حيال هذا الموضوع. je semble أنا أبدو émotionnel. أبدو عاطفيا. أنا أبدو عاطفيا. يمكن أيضا أن تقول أنت تبدو. tu sembles. tu sembles فقط نحذف ER ونضيف ES. في je أضفنا E فقط وفي tu نضيف ES. إذن tu sembles émotionnel à ce sujet. il semble هو يبدو. إذا أردت أن أقول هو يبدو عاطفيا سأقول il semble. il semble. إذن il semble émotionnel. هو يبدو عاطفيا. il semble émotionnel. بالنسبة للمؤنث نقول
elle semble هي elle semble نحذف اس في il و elle في هو وهي نحذف اس إذا نحذف اس ونضيف le émotionnel بالنسبة للمؤنث نضيف le في elle في nous nous semblons émotionnel سواء نضيف اس إذا كان nous تعبر عن المؤنث نضيف le و s أو نضيف فقط s إذا كان مذكر إذا كان مؤنث نضيف s إذا كان مؤنث نضيف s فقط أي نضيف للمؤنث le s وللمذكر نضيف فقط s نضيف فقط s للمذكر nous semblons émotionnels à ce sujet vous semblez نحذف a ونضيف ez vous semblez il semble لاحظوا معي الفرق بين il و elle il نضيف ent إذن il semble émotionnel avec s à la fin ولكن elle semble émotionnelle à ce sujet elle semble نضيف elle semble émotionnelle لأن المؤنث هنا جمع المؤنث نحن نتكلم عن جمع المؤنث إذن في هذا الدرس تعلمنا كيف نقوم بتصريف الفعل trouver donner demander sembler وكيف نركب جمل باستعمال هذه الأفعال إذن هي طريقة سهلة لتعلم لا conjugaison وأريد أن أقول لكم مشاهدينا الكرام أن هناك برنامج لتعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر وهو عبارة عن مدرسة خاصة لتعلم قواعد اللغة الفرنسية التحدث والتكلم باللغة الفرنسية وأيضا كيفية تركيب الجمل والنطق والسماع والقصص إذن لتعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر بالنسبة للمبتدئين والأطفال يمكنكم أن تضغطوا على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف أو في خانة التعليق هذه الروابط توجد أسفل الفيديو في خانة الوصف أو في خانة التعليق اضغط عليها وشاهد الفيديوهات بالترتيب وأيضا هناك برنامج لتعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر المستوى المتوسط وأيضا ستجدون هذا الدرس الذي أنا في صدد شرحه في قائمة الجمل الأساسية في اللغة الفرنسية التي يستعملها الفرنسيون وهي في أسفل جميع القوائم وشكرا لكم وإلى لقاء آخر في فيديو آخر إن شاء الله. عزيزي المشاهد ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم وشكرا لكم.